السلام عليكم خاوتي خواتاتي، toujours مع محل اساس ثقه. بعد من البارح ما درنا لكم لمحه على هذه ال chambre، خاوتنا انا عارفين بلا كنتو تسناو فينا وراهي 10، وهذه ال chambre ان شاء الله هذه من صنع اساس ثقه. اليوم راح نوريوها لكم complet. وهذه ال chambre واش نقول لكم خاوتي، مازال ما دارت اي محل، ما دخلت حتى الدار. اول مشاهدين تاع البارح شافوها بلمحه، وواش قلتوا لنا نتوما عطيتونا الراي، حنا وبينا لكم الراي تاعكم وخدمنا واحد الشيء حفايس كيما قلتوا لنا نتوما كملنا. اليوم ان شاء الله راح نوريكم la reine 2 من صنع اساس ثقة 100%. هذه ال chambre حنا نخدموها و bois rouge حاجة شابه premier choix خاوتي. la garde-robe تاعها فيها 240 les motifs حاجة bien finie. ونشكر الصناع تاعنا تاع اساس ثقة اللي الجهد تاعهم كبير، اللي واش قلنا لهم خدموا لنا، وهذا بفضل ربي وفضل المشاهدين تاعنا. عطاونا واحد اللمحات، حنا دينا الراي تاعهم وخدمنا، درنا راي براي وخدمنا لهم كيما كيحبوا هما. هذه la reine 2 الله يبارك خرجت قوة، هذه كيما نقول لكم قوة خاوتي، هذه حاجة من نوع الرفيع خاوتي. la garde-robe تاعها فيها 2 متر 40، درنا 3 portes coulissantes. واش نقول لكم خاوتي، نبداوكم بالباب الاولى بسم الله. راهي تاع الترك فيها 4 les étagères وتركب 5 طبقات خاوتي. la finition ما نحكي لكمش، toujours اساس ثقة تلقاو عندها غير صحيح. la finition حنا la base تاعنا la finition، المشاهد تاعنا والمشتري تاعنا كي يدخل عندنا يخرج فرحان من عندنا ان شاء الله. وخاوتي واش نقول لكم، هذه اول باب الاولى، نروحوا la garde-robe تاعها هاي لي خاوتي bien finie bien propre toujours côté حنا نديرو 60 حاجة. هذه معلومة. نعاودو نولوا الباب الثالثة، الباب الثالثة هاي لكم خاوتي ثاني 4 طاجيرات خاوتي خواتاتي. والحاجة اللي تميزها حنا هنايا زدنا لها double bas، هنايا اسمها bas وهنا bas، تولي فيها double bas على جال les deux tiroirs، عندك tiroir منا و tiroir من هيكا. زدنا لها سبورتا هنايا، وهنايا design ثانيك يشعل بال LED. نعاودو نولو للبونك تاعها، البونك تاعها خاوتي خواتاتي شباب بزاف، كي نقول لكم شباب بزاف ماذا بيا نتوما تجوا عند اساس ثقة باش تشوفوه. هاوليك البونك تاعها مخدوم بال antitache. هنايا في البونك ثانيك درنا لها motif على حساب la garde-robe تاعها، motif واحد يشعل بال LED. وهنايا خاوتي la table de nuit تاعها هامليك يخرج même motif، يجي la table de nuit مع البونك يجي style واحد. نزيدو نعاودو نولو لل tiroir تاعها خاوتي، هاو ال tiroir تاعها bien propre bien fini. هاي لي خاوتي اضربوا طلع لداخل تشوفوا حاجة من نوع الرفيع و même motif. واش تلقى في la garde-robe كاين في la table de nuit تلقاه في ال banc. ال banc تاعها يخرج 1 متر 60 على 1 متر 90، و toujours اساس ثقة تخدم لكم البونك تاعها يخرج antitache les quatre côtés premier choix. La finition خاوتي ما نحكي لكمش، غير روحوا عندنا وتشوفوا ان شاء الله. واساس ثقة تلقاو عندها غير الصدق ان شاء الله. نعاودو نولو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها خاوتي درنا لها 3 tiroirs بسم الله، 1 2 3، و toujours رايه تاع الترك حاجة من نوع الرفيع. و même كان تاع المراية كي تشوفوا ال design تاعو على حساب le lit على حساب la garde-robe. وهنا درنا لها قاعة زجاجيه حاجة fort خاوتي خواتاتي. حنايا دائما العمال تاع اساس ثقة تاع جي تاع l'atelier يحبوا التنسيق تاع le motif. شوفوا شوف هنا في la coiffeuse هذا ال motif، تشوفوا في la garde-robe وزيد تشوفوا في البونك. نشكر العمال تاع اساس ثقة الصنايعيه وعمال تاع المحل اساس ثقة، نشكرهم بزاف لهم معنا 24 sur 24 خاوتي. وهذه ال chambre درنا لها السعر تاعها ب 16800 برك، وهذه من صنع اساس ثقة. كي نقول لكم من صنع من اساس ثقة، هذه حنا فابريكيوها. نتحدى اي مشاهد يلقاها في السوق في جهة واحدة اخرى، انا نتحداه. هذه من المنتوجات تاعنا ان شاء الله. خوتي خواتاتي، هذه قلت انا نعاود لكم السعر تاعها ب 16 800 برك. ونزيد لكم خوتي انتم المشاهدين تاعنا، هذه حاجة يعرفوها، انا داير لكم pack promotion. هذا ال pack واش فيه؟ فيه matelas détente، sommier couvré، في porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف. خوتي خواتاتي، نشكركم على اللي سنيتونا لهذا الوقت اللي باش ال chambre تاعكم تشوفوها ان شاء الله. وهذه داركم الزوجة اثاث ثقه. خوتي، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.